الترانزينت stability أيضا يحدث في حالة الانكريس لود واللاين switching. فإذا كانت عندنا حالة when load increases, prime mover increases its power from PM1 to PM2 وراح يصير عندك acceleration first happens then deceleration follows this situation. ولذلك هنا نسوي increase لللود ونرسم الباور انجل كيرف راح يبقى كونستانت بهاي الحالة في حالة increase load، لكن البي ميكانيكال راح ترتفع من النقطة 1 للبي ام 2. ولذلك ايش راح يصير عندك؟ هذه الاوبريتنج بوينت الاولى وهذه هي الاوبريتنج بوينت الثانية، وهاي راح اسميها دلتا نوت، هاي اسميها دلتا 1. ولذلك راح تصير الاريا 1 هي الاكسلريشن والاريا 2 هي الديسلريشن، وأيضا بطريقة الإيكوال أريا كرايتيريا. وهاي الحالة ما مطلوبة من عندك كاشتقاق للدلتا سي ار، ولكن مطلوب من عندك إنه تفتهمها. راح يكون عندك أيضا transient swing equation transient stability، ويكون the operating point is at delta 1. at delta 1 هي operating point where delta 1 هي sine inverse PM2 على P max as shown in the following figure. أيضا حالة مثل ما اتفقنا line switching. من يصير عندك line switching؟ إذا كان عندك هذا السيستم وهذا السيركت بريكر open راح ينخفض الشكل الكيرف في ماكس ساين دلتا من هذا الشكل إلى هذا الساين، شكل الساين الثاني. ولذلك أيضا قاعد تلاحظ وياي صار عندك area 1 و area 2 والoperating point انتقلت من هاي النقطة إلى هذه النقطة على الكيرف الثاني. ولذلك F1 circuit breaker operates of parallel transmission line. The operating point moves towards باتجاه new point as shown in this figure. أيضا الدلتا 1 هي sin inverse PM على P max after switching. طبعا مثل ما اتفقنا اشتقاق الدلتا كريتيكال لهذا السيستم غير مطالبين به حاليا، فقط الاطلاع على كيفية الترانزينت ستابيليتي بهاي الحالة. هسه ناخذ مثال على الإيكوال أريا كرايتيريا واستخراج الدلتا كريتيكال كليرينج تايم. هذا المثال example calculate the critical clearing angle and time of the given system P max equal to 3 per unit, PE not equal to 1.5 per unit, H equal to 5 ميجا جول على ميجا فولت أمبير, frequency equal to 50 Hz and the number of poles is 4. Find the critical clearing time for this system. To solve this problem solution نبدأ ب delta نوت equal to sin inverse PE نوت على P max. delta نوت راح تساوي sin inverse PE نوت هي 1.5 تقسيم 3 راح يطلع لك sin inverse النص ويساوي 30 degree. 30 degree تحوله للراديان تصير باي على 6 راديان. الدلتا كريتيكال بهاي الحالة هي شو تساوي كوساين انفيرس باي ماينس 2 دلتا نوت ساين دلتا نوت ماينس كوساين دلتا نوت. استخرجنا هنا دلتا كريتيكال بالديجري حولنا لها للراديان، إذن بكل سهولة لاستخراج التي سي ار، لأنه هاي الحالة الأولى
راح يكون هو عبارة عن تحت الجذر for h هنا 5 مطية بالسؤال دلتا كريتيكال تعوض هاي القيمة دلتا نوت على الأوميجا اس اللي هي 2 باي اف في البي ام 1.5 بير يونت اللي هي تساوي بي اي نوت راح يطلع لك 0.1916 second. Example 2 calculate delta critical for the given system. هذا السيستم مطيك اياه هنا وعندك fault occurs هنا بهاي النقطة find delta critical لهذا السيستم. بالبداية حتى نحسب الدلتا كريتيكال لهذا السيستم راح the following figure shows the representation of fault to determine the transfer reactance. مثل ما عرفنا لازم نحسب الاكس ترانسفير الاكس توتال هي مباشرة نجمع هاي الرياكتنسز الاكس ترانسفير نحول الدلتا اللي يصير هنا الى ستار اما الاكس بوست فولت هذا يصير اوبن سيركت من خلال هاي السيركت بريكرز ونجمع يعني هسه مباشرة اقدر احسب لك قبل ما ابدي ان حل السؤال اكس توتال هي عبارة عن 0.15 بلس 0.05 بلس 0.2 ويا 0.2 اكيد هذا راح يكون نفس هذا فمقدارها راح يصير 0.1 زائد 0.2 ها 0.3 وعندك هنا 0.08 فراح تصير الاكس انفينيتي اعتقد ما مطيها فراح تصير الاكس توتال 0.03. الاكس بوست فولت راح يكون مقدارها هذا يكون اوبن سيركت فراح يصير 0.1 0.15 بلس 0.05 0.2 بلس 0.2 0.4 بلس 0.08 فيصير عندك الاكس بوست فولت 0.48. اذا اني قبل ما ابدي بحل السؤال حددت الاكس توتال هي 0.38 الاكس بوست فولت 0.48 يبقى الاكس ترانسفير بهاي الصيغة راح ابدي احول الدلتا الى ستار حولت هذه الدلتا الى هاي الستار وبعدين اجمع القيم هاي مال الرياكتنسز راح يصير عندك 0.05 0.05 بلس 0.15 راح يصير عندك هذا الجانب مقداره 0.25 هنا 0.05 بلس 0.08 هذا الجانب راح يكون عندك مقداره 0.13. فحتى احسب الاكس ترانسفير حول هذا الستار الى دلتا ومقدار القاعدة فقط انا احتاجها ولذلك راح يكون هذا في هذا زائد هذا المقدار مع رياكتنس في هذا زائد هذا المقدار في هذا على هاي الرياكتنس ويكون الناتج عندي ولذلك راح يكون الاكس ترانسفير لاحظ وياي انتبه عليه هو عبارة عن 0.25 في 0.13 زائد 0.13 في 0.025 زائد 0.025 في 0.25 كل هاي المقادير اللي جمعتها على 0.025 راح تطلع لك الاكس ترانسفير ولذلك هسه لاحظ وياي هنا وير الاكس توتال مثل ما اتفقنا هي جي 0.38 قبل شوية استخرجناها الاكس بوست فولت 0.48 هنا أنا إذا أريد أحسب الإي هو مقدار الفي على انفينيت باس بار بلس تيار جي 0.1 بزاوية 1 بير يونت في الإكس توتال اللي هي 0.38 يطلع لك مقدار الإي فراح يكون عندك البي إي نوت هو عبارة عن الإي في الفي على إكس ساين دلتا نوت وراح يكون عندك 1.
إذن ال R1 هي ال P max transfer على ال P max original value وال P max post fault على ال P max original value. قلنا إذا ذني ما عندنا قيمهن استخرجهن بطريقة الرياكتنس. فهنا إذا تلاحظوا وياي مثل ما اتفقنا ال X transfer هي هذه مثل ما اتفقنا 0.25 في 0.13 في 0.025 في 0.025 على 0.025 حولت الستار الجديد إلى دلتا تطلع الإكس ترانسفير 1.68. إذن بكل سهولة ال R1 هي الإكس توتال على الإكس ترانسفير، إكس توتال على الإكس ترانسفير، وراح تساوي لك دائما قيم ال R1 أصغر من 1، فلازم تكون قيمة الإكس الكبيرة قيمة الإكس الصغيرة على قيمة الإكس الكبيرة. بس تعرف أنه إكس توتال على إكس ترانسفير، هاي قيمة ال R1. قيمة ال R2 هي الإكس توتال على الإكس بوست فولت، طلع لك قيمة ال R2. لاحظ ان هي اقل من 1. هسه استخرجنا ال R1 استخرجنا ال R2، عندك ال P يبقى استخراج الدلتا ماكس. الدلتا ماكس حتى اطبقها في استخراج هذا القانون، دلتا ماكس هي عبارة عن باي ماينس دلتا 1. دلتا ماكس هي عبارة عن باي ماينس دلتا 1. دلتا 1 هي ساين انفيرس ال PM على، هسه ارجع لك هنا استخرج لك اياها من هذا الفيجر. من هنا الدلتا 1 هي قيمتها راح تكون هنا، فهي على يا كيرف على الكيرف الثاني R2 P max، ولذلك هنا راح يكون قيمة الدلتا 1 R2 P max راح تكون قيمة الدلتا 1 هي مقدارها هذا. دلتا 1 راح تكون ساين انفيرس PM على R2 P max، ولذلك هذه صححها. تصير عندك هنا دلتا 1 تساوي ساين انفيرس على R2 P max، راح يطلع لك قيمة الدلتا ماكس والدلتا نوت اوريدي عندك R1. تعوض بين القيم راح تطلع لك